السلام عليكم أخواتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم راح ندير لكم فقط الفيديو. درت لكم في الفيديو كيفية تحضير هذه، كان الإقبال عليها كثير كثير كثير، كما شفتوها مشقة وخفيفة، وريتها لكم طريقة وراهم الإقبال كبير، قالوا لي عاوديها عاوديها، راح نزيد نوريها لكم. راني درت راك تشوفي طبسي كمية، راح نزيد نعاود واحدة أخرى كمية وراح نديرها لكم في الفيديو، راح نعاودها لكم. دوك راني حكمت la fin والبداية كيفية تحضيرها راح نديرها لكم tout de suite. مالا تبعوا abonnez القناة باش تشوفوها. وراني درت ثاني les beignets farcis au chocolat، اللي حبت ديرها farcie crème chantilly، crème au beurre، crème pâtissière، انتي حرة. المهم راكم تشوفوا راح نعاود لكم هذه الطريقة، مالا تابعوا الفيديو، وهي طريقة سهلة سهلة وبسيطة. ما هيا مالا استودعكم الله، تابعوا القناة راح نبثها tout de suite.